بقول لك ايه بقى، بدل الكتيبه هات اربعه وهارموني هيجي عليكم بالمدرعه. اتفرج كده، اربع حتت جي تي 6 اللي الناس كلها بتدور عليه. النسخه ال 256 ال 12 رام سناب دراجون 8 اس جين 3. شاشات بقى الوان 6000 نتس، يعني تتفرج وانت مرتاح. بص، حاجه 120 واط يعني تعمل الكوفي بتاعك تلاقي الموبايل شحن. 5500 يعني البطاريه هتقعد معاك يومين ثلاثه. ومش بس كده، لو عايز تصور بقى راجل فوتوغرافر جايب لك كاميرات من سوني. يعني كده كده ايه، شركه ريلمي مروقه عليك. المدرعه ده عند هارموني احسن سعر هتلاقيه وهتسمعه. الحق بسرعه، هم اربع حتت هتيجي هتاخدها في شنطه هارموني الجميله دي وتمشي.